والله بسرعة كده. والله ما تجيش كده. بلاش ده، بلاش. والله تعالى بص. حاولين. كلم انجليزي؟ كلم انجليزي؟ لا. لا. okay. مشكلة في الاقصر؟ مشكلة؟ ها؟ مشكلة؟ انا بتكلم عربي. لا مشكلة. الاقصر؟ لا يعني لا تعال. لا. لا. تأخير تأخير. كلامنا عربي. لا شوية شوية شوية. okay. كلم انجليزي؟ نص ونص. نص ونص. okay. وانا مشكلة؟ okay هي.